قوم معي، في شكوى ضدك. من مين؟ فاطمة أولغاز وكريم أولغاز مقدمين شكوى ضدك عن طريق المحامي تبعهم، وطليقتك نور أوفاجيك خبرت عنك. أبصر لشو عم تخطط، ما فيك تقعد عاقل أبداً. بس أنا ماني عامل شيء. لا تلعي، قول هالحكي بالمحكمة. يلا انتهت المسرحية، كملوا الدق. عن جد هذا واحد بلوة. كل يوم تهمة، مبين عليه مشراني. يلا العاب، خلصنا. اجا بابا. اهلا وسهلا. الف مبروك. الله يبارك فيك يا رب. مبروك ان شاء الله. اهلا وسهلا. مبروك. اهلا وسهلا، شرفت. اهلا فيك. شو وين الست بيان؟ عنا ضيوف بالبيت مشغولة معهم، إذا راحوا بتجي. أنا وابني بنمثل العائلة. شرفت يا عمو. تفضل من هون بابا. يسلموا. شفتي ليك ما اجيت، أكيد بتقصدي ما تجي. تصطفي. يلا ميسر، روحي شوفي المعازيم إذا ناقصهم أي شيء. أنا درت على المعازيم، ما ناقصهم أي شيء. هاد أبوك؟ إيه. مرحبا، كيفك عمو؟ كيفك؟ أنا سيرين أخته للعريس. غلطت غلطة كبيرة مصطفى. مين عم تصور؟ لازم تصور العرسان. ليكني عم صور الكل. ناولني أنا رح صور. لا ما في داعي. محمد تعال شوي، شغل الموسيقى، أنا ما عرفت كيف بشغلوها. هات عنك أنا رح صور. شو ناطرين نسير قلي؟ ليجي فخر الدين بيك. وين راح بابا؟ فات لجوا على الحمام، هلا بيرجع. سامي رد على الموبايل، بكونوا هن. رح رد. الو، وينكن يا اخي؟ شو صار معكم؟ نور بلشت تطلع. شو؟ رح تولد، لهيك اخذتها على المشفى، ما فيني اتركها لحالها. يا الله، هالست نور عم تولد. مضطر سكر، بعدين بحكيك. يعني مو جايين؟ نزير مشان الله انتو شو ناطرين؟ العرسان كتير متوترين، خلينا نبلش بقى. يلا اخي خلينا نبلش. يلا تفضل. يلا. المفروض كنا عملناه جوا، ماني مطمن ابدا. انا كمان مو مطمن. كريم انتبه. ممنوع التصوير، خلينا نشوف بعد شوي. لو سمحتوا يا شباب بعد وحده. ليكم بينوا بينوا، عم اقول لك كل شيء تمام. هذا صحفي بده ياخذ صورة. بسيطة، طلع واحد صحفي. مراد تعال هون ابني. تعال يا ابني تعال لهون. خليني اخذ ممنوع، عم اقول لك بعد شوي. لا تأخذونا. والله كان رح يغط على قلبي. بعتذر منك. شو صاير؟ لا مو صاير شيء، هذا صحفي كان بده يصور العرسان. يلا شباب خلونا نجهز كل شيء. كل شيء جاهز شيف. لا تأخذونا، حصل سوء تفاهم. لما شفت الزلمة متعربش على الحيط هون فكرته ناوي على شي نية. يلا أهلا وسهلا فيكم. خلص خلص اطمنوا، ما في شيء، سوء تفاهم، لا تخافوا. استعجلوا استعجلوا يلا. شو ناطر؟ روح معهم. حاضر. عشوي كنت رح موت من الرعبة. بابا لا تخاف، لما بشوفك هيك أنا كمان بتوتر. ها وأخيراً. خلص ما في داعي للخوف، الشرطة مطوقة المكان والشارع كله تحت سيطرتهم. هي إجراءات احترازية. هلأ ارتحت. بس انتو ليش متوترين كل هالقد؟ خلص يا ابني، أنا آسف، بعتذر منك. يلا شو ناطرين؟ خلينا نبلش. ايه خلونا نبلش يلا. العريس والعروس يتفضلوا، والشهود كمان يتفضلوا لهون. حياتي تعي هيك، تفضلوا لهون. تعوا يا أولاد. لا هدول لهونيك. انت شو عم تعمل عندك؟ مين انت؟ بعتوك من الشركة؟ لا أنا من مطبخ الورود، هذا العرس لمعلمي. أكيد مو جاي تتفرج، شرف معي تعال. حاضر. أنت منيحة؟ أنا منيحة، أنت فيك تروح. نور معقول اتركك لحالك وروح؟ رح يضل بالي مشغول، يلا روح لعندهم. بس لحتى تخلص الدكتورة. راح الوجع خلص روح.